واحد السلام عليكم من تولوز ومن واحد لو كارتي اللي سميتو سان سيبريان. ان شاء الله اليوم غادي نشوفوا جميع لا تروازيام بارتي ديال الفلوغ، وبغيتكم تشوفوا معايا هذا الكارتي غنشوفوا واحد البلايصه زوينه بزاف. تبعوني. دونك هذا هو لو كارتي سان سيبريان. بيان سور عندكم اون ستاسيون دو مترو اللي سميتها سان سيبريان اللي كتجيبكم ليه هنايا نيشان. دونك ملي غتوصلوا لهاد البلاصه بيان سور فيها بزاف ديال لي كافي ريستورون اوتور، مي كيف كتشوفوا في لو بانو اليوم غادي نمشيو لو موزي دي زاباتوار. اليوم اوني جودي وفات، وكل جودي كاين في لو موزي لي زاباتوار دي نوكتورن، ستادير كيديروا اون اوفرتور اكسبسيونيل من 18h ل 20h، ودونك غنمشيو نشوفوه جميع. فوالا حنا وصلنا ليه، هذا ليكستيريور ديالو. بيان سور حنا غندخلو ليه ونشوفوه انصامبل. دونك لافونتاج ديال انكم تجيو ليه نهار الخميس هو لونطري اللي بوكو موان شير، دايره 2 يورو. هاد لي زوفر اللي كتشوفوا معايا سي دي زوفر اللي رسموهم دي اسبانيول اللي كانوا هاجروا بلادهم في 1939. داروا هجرة على قبل لا بوليتيك، وكانوا جاو هنايا لفرنسا وتفرقوا ما بين باغي وتولوز، وكاين فيهم اللي فاتوا مشى لبراغ. ومن خلال هاد لي زيكسبو ديالهم، ولا من خلال هاد لي تابلو ديالهم، كيحاولوا يعبروا على انهم يسون لا بور لوتي كونتر لو ريجيم دو فرانكو، هما كانوا ضده. دونك هادو لي زارتيست كاتالون كونتمبوران، و عندنا في هاد لا فوتو هما لي زارتيست يعني اسبانيول اون اكزيل. وفات هنا عندكم واحد الخريطه اللي كتبين لكم بدوك النقيطات الحمرين اللي كتشوفوا كاع البلايص اللي مشاو ليهم وكيفاش تتحركوا. هاد لوفر هادي مسمينها لوفر ا 4 مان، راسمها فيلاتو بيكاسو. دابا انا بغيت غير نعرف بيني وبينكم فين هما هاد لي 4 مان. ما بانت ليا حتى يد، انا ما فهمتش واش زعما رسموهم بربعه يديهم ولا ما بجوجهم زعما بيديهم بربعه. شاركوا معايا، عطيوني الراي ديالكم في هاد لوفر هادي. بانت ليا بحال شي جبانيه فيها لي فخوي في الوسط وصافي، ضحكين علينا وكيقولوا لنا لي 4 مان. تلقى بزبال هاد الفلوس دابا هادي. حتى هادي ديال بابلو بيكاسو، لا كوريدا، هي بحال هذيك القله. لا العار، شوفوا معايا هادي، ما عرفتها فيها الجوع، ما عرفتها باغا تولد، ما عرفتها شادها كيكي، ما فهمتش. بيان سور كاين حتى الفوق. فوالا سالينا الدوره ديالنا من لو موزي دي زاباتوار. بيان سور كانوا باقي بزاف ديال لي زوفر خصهم يتشافوا، ولكن مبغيتش نحرق لكم كلشي ونوريهم لكم في لا فيديو، ونخلي لكم كمان لا سوربريز انكم تجيو تشوفوا براسكم لي زوفر اللي كاينين هنايا. دونك كيف قلت لكم لو جودي من 18h à 20h l'entrée elle est à 2 euros، مي انا غادي ندير لكم لو لين في لا ديسكريبسيون باش قبل ما تجيو يعني تدخلوا تشوفوا اولا ليكسبوزيسيون علاش كتهضر بها، لحقاش ما كيكونوش دائما لي ميم زيكسبوزون ولا لي ميم زيكسبوزيسيون كاينين هنايا، دونك كيتبدلوا باش تعرفوا لو تاريف وباش تعرفوا كلشي توت لي زانفورماسيون. واي حاجه تبغيو تعرفوها ممكن دائما تسولوني باغ كومونتير، وانا كاينه باش نجاوبكم عليهم.
دونك حبايبي بما ان لو تيم ديالنا هاد المره هو لي موزي ديال تولوز، دونك دابا غنمشيو لو موزيوم دو تولوز، وباش تجيو ليه ممكن تنزلوا في لا ستاسيون بالي دو جوستيس. يلا نشوفوه. دونك هذه هي لونطري ديالتو، لو جاردان دي بلانت، اي بيان سور لداخل كاين لو موزيوم. بيان سور هنا كاين اون بوتيك دو سوفنير ولا بور اشتي دي شوز هنايا. هنا لونطري ندخلو ناخدو لي سيكا ديالنا. دونك فوالا حنا دخلنا. اليوم كاين دوز اكسبوزيسيون، كاينه وحده طومبورير ووحده اللي كتبقى دائما. دونك هذيك لا طومبورير سميتها ليل دو باك، وبالنسبه لي تاريف سي 9 اورو بور لي دوز اكسبوزيسيون بيان سور. بالنسبه ليكسبوزيسيون طومبورير كتكون او سو سول، وليكسبوزيسيون اللي كتكون دائما في لو موزي كتكون الفوق. دونك انا بديت بلا طومبورير حيت غادي تسالي في فان جوان، مي ابري كل مره كيكونوا دي زيكسبوزيسيون ديفيرونت. دونك ملي تبغيو تجيو ليه ضروري انكم تدخلوا تشوفوا في انترنت شنو بالضبط اللي كاين. دونك هاد لي ستاتيو مثلا سي سون لي ستاتيو دو موي. هذه هي لا بيير اللي كيصايبوا بها هاد لي سكولتور. باش ديروا هاد لو تور ديال لو موزي، بالنسبه ليكسبوزيسيون طومبورير خصها مينيموم واحد 1h30 باش تقدروا تشوفوا كلشي وتقراو كلشي. وبيان سور عندكم حتى اون ابليكاسيون في لو تيليفون بور افوار اون فيزيت غيدي. وبالنسبه للوتر اكسبوزيسيون اللي كاينه الفوق اللي كتكون دائما ستادير ليكسبوزيسيون بيرمانونت، حتى هي خاصها ساعه ونص باش نديروها كامله. يعني ديما prévoir à peu près 3 heures pour faire les deux. بالنسبه للناس اللي ما عارفينش فين جات ليل دو باك، دونك ليل دو باك جات هنايا في الباسيفيك ما بين الامريك وما بين لي سيل بحال لي سيل ديال تايتي، لي ماركيز ولي سيون باسيفيك ولا نوفيل زيلاند، وهنايا كاينه الاسترالي. دونك هنا فين جات ليل دو باك، وفات كيقولوا بان جاو ليها الناس من جميع هاد البلايص هادي لي اوتور هكا سي كونستروي. مي انا غنوريكم شي حاجه مهمه. لي ستاتيو اللي وريتكم قبيله ديال لي موي هما باش معروفه ليل دو باك اصلا ما تكتشفات حتى في لي زاني 1600 وما دخل ليها حتى لي زاني 1700. ولكن المشكله هي كلشي كيقول بان شكون اللي بنى هذوك لي ستاتيو دو موي، واش داروهم لي زيكستراتيريست لحقاش هما اصلا مديورين في لي زاني 1000 او قبل من لي زاني 1000. يعني باقي دابا كلشي كيتسائل شكون اللي صايبهم. بغيتكم تشوفوا معايا حتى هاد الفرضيه هادي. دونك هنا كاين لي لو طومبل دو مايا ولا لي بيراميد دو مايا اللي كاينين في البيرو وستونهنج، هادو اللي كاينين في لونجلتير، ولي بيراميد ديجيبت بيان سور في مصر، وليل دو باك اللي كاين في الباسيفيك اللي وريتكم. كيقولوا بان اللي تصايب هادو هو واحد حقاش داروا قبل، واصلا مستحيل كان يديرهم شي حد في هذيك ليبوك لحقاش يعني كبار بزاف. كيفاش تداروا لهم وما كانش الطرق الحديثه اللي كاينين دابا باش ممكن يتصايبوا. دونك هنا رسموا الراس حيت لي توت لي ستاتيو ديال ليل دو باك فيها كلها دي فورم دو تيت. دونك هنا داروا لا تيت وهنا اليدين هنا الرجلين، مي كيقولوا فينا هو لو كور. اترافير هاد لي شيما اللي هنايا اللي غنوريكم كيوريو كيفاش كان بامكانهم يصايبوا هاد لي ستاتيو. دونك ياخدو ان بلوك ديال الحجر كيترافايو كيخدموه يعني وكيديروا ليه ستاتيو كيحطوهم فوق هاد الخشب كيجروهم بحال هكا وكيهزوهم بهاد الطرق اللي هنا، ومن بعد كيدوروهم باش كيوقفوهم بحال هكا في الاخر. المهم غتلقاو لو بلوس دو ديتاي هكا في الاخر كيفاش كيكون. دونك ملي كنكونوا جايين بالباطو ولا كنكونوا جايين ليل دو باك هكا كيبانو لنا لي ستاتيو من بعيد. فوالا دونك انا خرجت من ليكسبوزيسيون طومبورير اللي دايرين على ليل دو باك. بيان سور فيها بزاف ما يتكال وما يتشاف، ولكن مبغيتش نطول عليكم، بغينا نمشيو نشوفو حتى ليكسبوزيسيون بيرمانونت
يعني اللي كتبقى دائما هنايا في تولوز ما كيبدلوهاش. اما هادو كل مره كيجيبوا حاجه جديده. دونك هاد البلاصه هادي كاين فيها بزاف ديال لي بارتي. لا بروميير بارتي كيهضروا فيها على لي غروند كولير دو لا تير، بحال الزلزال، بحال لي فولكان و لي زيربسيون اللي كانوا هنايا. كيوريونا لي ديفيرونت بيير اللي كاينين، بحال هنا لا غريش، كونغلوميرا، غريك، هذا كالكير، وحتى هذا سي ان كالكير ماران، هذا لارجيل، لويس، لي فابوريت، الشيبس، الواليت. دونك هنا غنبداو نشوفو لي ديفيرون زيسبيس اللي كاينين. هنا كاع لي زيسبيس ديال لي زوازو هنا كاينين. هنا الزحالف، فريمون كتلقاو كاع لي زيسبيس. C'est une exposition, elle est vraiment complète. هنا كاين كاع لي فورم ديال لي كوكياج اللي ممكن يكونوا في البحر. الرعب ديال حياتي هو هذا. هنا لي بكتيري ولي فيروس. هذا سي ان اوتر ايطاج كنطلعوا ليه. وهنايا بيان سور كاين عجب واحد اخر. وهادي لا ديرنيير بارتي اللي كاينه. هنا كاين واحد الكليسه زوينه. فوالا حبابي، حتى لا فيزيت ديال ليكسبوزيسيون بيرمانون حتى هي ساليناها. كنتمنى تكون عجباتكم هاد لا فيزيت معايا، وخليكم معايا حيت باقي تتم. ودابا غندخلو نشوفو لو موزي دي زوغوستان. باش تجيو ليه ممكن تاخدو المترو تنزلو في لا ستاسيون اسكيرول. الموزي هو هذا. اي هنا كاين لو باركينغ الا مشيتو تجيتو en voiture, donc عندكم un parking souterrain et juste à côté كاين le métro. Donc هذا كامل c'est le musée des Augustins. mais قبل ما ندخلوا ليه بغيت نوريكم واحد لا petite chapelle هنايا qui est sympa حتى هي. c'est à voir, de toute façon c'est juste à côté, la chapelle de Saint Jean-Baptiste. تسمع لينا. وهنا فين كيتكونفيساو كتصوني هنا كتدخل هذاك باش كيكونفيسي اللي دار شي غلط. Pour
اش كدير، شوفوا ديبوغا اش كدير، بغا تشعل الشمع. ديبوغا لما كتشعلي الشمع باغا تسحري لشي واحد. ديبوغا لما كتسحري كتشعل الشمع في السيد. شوفوا السحارة من واحد سحرتي اليوم. شوفوا شحال سحرات من واحد، سحرات البنت. شوفوا عقلوا عليها مزيان. لا شابيل دابا هي لا شابيل هنا، وبغيت غير نهضر لكم على هاد لاتولي دمايا. راه خطيره البنات. سي جامي vous voulez des bijoux ولا des trucs fait main, franchement c'est super intéressant. ممكن تشوفوا les articles ديالهم en ligne. فريمون كيديروا داكشي تري سامبا تري رافيني وزوين بزاف. لي دمايا كاين حتى لو كانار كلوب حتى هو الي سامبا، سي ان تروك انا ندخل لكم تشوفوه. فيت فيه كاع لي بيرسوناج هانتوما شويه سواده نتوما كاينين هنا. دونك فيه بلوزيور بيرسوناج و ديال لي ديسان انيمي ولا دو كوتيديان ولا لي زعما لي ميتي تاعهما بحال دابا هنايا لي دكتور لي ميدسان الفرمليين وداكشي. دونك فرانشمون سي سامبا. دونك سي بور هاد لو برانسيپ هذا ديال لا بيش او كانار. دونك لي دارك فادور باتمان كلشي. دونك il est vraiment sympa le coin. Il aurait tout tardé des petits trucs ولا des petits souvenirs. دابا غنكملوا الدوره باش ندخلوا ليه. يلا ديبوغا براكم نتصاور. وهي الشيخه سمعوا الهضره. malheureusement ما غنقدروش نشوفوا لو musée des Augustins. دايرين فيه دي travaux et la réouverture ديال لو musée غتكون حتى le printemps 2020. Bon, c'est dommage, mais c'est vraiment un musée à faire. Donc il a مشيتو حتى كنتو ناويين نجيو à partir du printemps 2020. Bah غتقدروا تشوفوه. Mais en tout cas, vous pouvez toujours regarder des photos. وانا غنحاول ندير لكم لو lien باش تكون عندكم une idée quand même عليه. مي سمحوا لي ماشي بديا، مي جو سوي ديزولي. C'est pas grave. خلينا لو musée des Augustins. دابا بغيت نديكم لواحد لا كاتدرال، بغيتكم تشوفوها معايا حتى هي. elle est juste à côté, elle est pas très loin. وحنا هنا نشوفوها. دونك هادي اللي كنشوفوا قبالتنا هي لا كاتدرال سان ايتيان. ضروري خصكم تجيو تشوفوها الا جيتو لتولوز. غندخلو نشوفوها. هنايا عندهم هاد الشمع اللي كيشعلوه هنايا على قبل الموتى. اللي مات عنده شي حد كيجي هنايا كيشعل الشمعة ديالو بسميتو وكيجيو كيحطها هنا. اولا مثلا الا كان عندهم شي واحد مريض عنده شي مرض ولا شي حاجه كيجيو هنايا كيشعلوا ليه الشمعة وكيحطوها وكيدعيو معاه زعما باش ربي يشافيه. دونك راه كنضحك معاكم ما كاين لا سحور لا والو. دونك هنا عندهم لي بوج اللي دايرين 1 يورو 2 يورو ولا 4 يورو كيختاروهم كيمشيو يشعلوهم. وهاد الفلوس هادو هما باش كينقيو كينظفوا هاد الكنيسه. بابي من هنا غادي نخليكم. تهلاو ليا فراسكم، ما تنساوش لايكيو لا فيديو بارطاجيوها وتابوناو الا كنتو باقي ماشي ابوني باش يوصلكم دائما الجديد. وديبوغا قولي شي حاجه. تهلاو لي فراسكم. et à très vite ان شاء الله pour une nouvelle vidéo.